L'équipe، السلام عليكم. ديما نعودكم بجديد ان شاء الله تاع l'équipe nationale. الماتش الجاي ان شاء الله مع المنتخب الاوروغواي ماهوش سهل خاوتي، بصح رانا جاهزين ليه مليح. الماتش اللي فات كي نقولوا حنا خلاص فات، ربحنا مع فريق كان ضعيف شويه، معليش. دروكا كل التركيز نتاعنا ان شاء الله خاوتي في المقابلة المنتخب الجزائري نتاعنا راهو خدم بقوة في التحضيرات نتاعو، وشفنا التطور تاعو والاداء والانضباط داخل الفريق. اللاعبين واعيين بالمسؤولية وكل واحد يعطي بربي ان شاء الله 100% في ال terrain. Bon courage. نعرفوا باللي الفريق اوروغواي عنده اسم كبير، بصح حنا عندنا فريق وشخصيه، وما رحناش ندخلوا باش نتفرجوا، ندخلوا باش نلعبوا ونتنافسوا ونربحوا ان شاء الله. الجمهور تاعنا ديما واقف معنا، وهذا هو السلاح الحقيقي نتاعنا. الدعم تاعكم نقدروا ان شاء الله ننجحوا ونفرحوا الجزائر كامله. وهذه خاوتي ان شاء الله تكون مقابله مليحه. دعواكم ان شاء الله للمنتخب تاعنا ان شاء الله بالربحه.